اليوم جايبينكم شغله. قديمة قديمة. كلش قديمة. هذا الحجين يطيح ويا الصبور. سألني منين جبته، سألني. منين جبته؟ من هون. العالم كلها تبيع على الشارع، بغت علي. يلا ما فلسه هذا فلسه. اتمنى منكم like ومتابعة واشتركوا بالقناه. خريط هذا. تو صاير بيخرج وين هو؟ اشرح رايك، هاي عندي. راوي، وين هو الخريط؟ هذا. اي صدق والله. هذا تو الخريط. صاير. هذا. هذا تعال ركز على هذا هسه الخريط. تخرطه، هذا يابس هسه بعد ما يابس جديد. ركز. هذا ما يابس. صور. ليش طلعها؟ هاي كلها. اكل يا ابوي. منا جو من العالم ولا اكل من العالم، اكل اكل. هذا الجمار نفس الجمار مال النخل. وايش؟ يلا يبا قلهم لا تنسون ال like متابعة قلهم. لا تنسون ال like والمتابعة. انا لا واحنا هسه ما خلينا شغله ما جبنا لكم اياها، حتى الخريط. اقدم اكله عراقية نباتيه صارت. هي هاي. افتح هذا بربع من 4 بربع اخوي. 4 بربع بس مطينا. اعطيني خلينا نذوق، اعطيني. الخريط هذا منا بعد كم يوم هذا ياخذ له 10 ايام انه شو يصير؟ طحين اصفر. شو يجيبون؟ شلون يلمونه من الهور؟ يجيبون كيس نايلون. طعمه حلو. ها. جيبه جيبه جيبه. ويجوا يخرطونه هيك، يتجمع وين؟ بكيس النايلون، يجمعونهم 4 كيلوات 5، والنوب يجون يشتغلونها، بس شغلتها تعجيزية. خويا جاي قشرة لك هاي. تعجيزية.